السلام عليكم. بعدا حضوري في الدورة 20 بفيلم تيفرحني، يعني فيلم ديال بانوراما ديال جهة البحر. كيعجبني الحال ملي كنجي للمهرجان يعني يكون عندي شي حاجة علاش نجي بيني وبينكم. بصراحة انا كيعجبني هذا الشيء، والحمد لله ال réaction ديال الناس والناس السينمائيين كيفاش ناقشوا الفيلم، فكنبقى الفيلم اللي غيمشي عند الجمهور. نتمنى من الله سبحانه وتعالى انه يكون في قيمة الفيلم ديال في بلاد العجائب. سي عزيز، كنشوفوا الثنائي الفني اللي كاين، كنشوفوه في التلفازه ولا في السينما، اليوم كنشوفوه في festival ديال مراكش، ونفس المرح، نفس العلاقة انت ومجدولين. اولا هذيك اختي وبرج العقرب، وتصوري معنا histoire هذيك غنديرها فيلم، لان انا في علاقتي الاولى ما كنتش كنهضر معانا كاع، لدرجة انا كاع ما كنتش كنبغي نخدم معاها كاع، لا في الاول ولا ما كان. كانت مغياره. لا، ما كانتش كتعجبني اصلا، كنشوفها كنقول ما ديك في شي شكل، فهمتي؟ وهي لا هي عارفه، انا معاود لها. لا مجدولين، لا مجدولين، واحد السؤال وانا نشهد واحد الشهادة هنا، واحد الشهاده دغيا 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 دغيا. هكذا هكذا هكذا. اتصلت عليك بنت. هي بغات تخدم معايا. لا، ولكن هي سولناها واحد السؤال، قلنا للجمهور المغربي اذا مثلا قالوا لك انك مزوجه ولا en couple بعزيز داداس، كثر ما كيشوفوكم ensemble، قالت انا ما عنديش مشكل. لا، هي ما عندهاش مشكل، لان vraiment حنا خوت. بغينا غير نقولوا للناس راه ان راه كاينه بعض المرات كتلقى صداقه ما بين الرجل والمراة، ديك راه بحال صاحبي، راه بحال كنهضر مع دري صاحبي هذاك كيدور معايا في الزنقة وكنهضروا وداك الشيء وكنعاود ليه، ولا كنهضر معاك sérieux. الناس ما عارفينش هاد العلاقة اللي بيناتنا، علاقة ما فيهاش تجامليني ونجاملك ولا تنخدموا انا وياك، نقدروا كاع ما كنخدمش انا وياه، ولكن بيناتنا تليفون 76 الف ساعة في النهار، فهمتيني؟ حنا كنعيشوا هذا الشيء. تعالي تعالي تعالي، سولوني عليك السؤال. شوف هي ما كانش كيحملني. هي سول ما قال لهم كنكذبش عليك. لا، هذيك باينة فيها كيليمينيا، ما تجيبوهاش ليا، ما نخدمش معاها، خصني كلبي، خصني. كانت مريضه بالكلب. اش لقيتي؟ شنو لا لا لا، دابا اش قلت لها؟ قلت لها ان راه ولا كيدافع عليك. قلت لها صاحبي. ولا قالوا لك؟ لا، انا اللي قلت وقال لي لها. فاس، لا. لا، حنا فاس. كنقولوا كل لا. شيء. قلت لها فاش جيت عندك قدامها، قلت لها انا فاس غادي نقول لك كنت كنكرهك فاس، زعما ماشي زعما. والجمهور تيضحك لانه حنا عمرنا في les commentaires، الحمد لله كيجيو des commentaires مزيانين، يعني ما كنسمعوش شي حاجة خايبه، ولكن حنا ما تنجاوبوش لان الجمهور حنا كنضحكوا معاه، خليه وانا واخدها وهي واخداني، وغدا غنلقاو شي ممثلة اخرى. حنا ردونا والدين وينزا كاع، ودابا هذه والده وينزا. راجل ومشي مع ممثلة خلاو. لا، سميتو السلام عليكم. مجدولين، مجدولين، واش تغزل بالاطلاله ديالك هذا النهار؟ لا لا، حنا ترجليت بيناتنا، داكشي ما كاينش، غير كنقول، تيقول لي كي جا كي جيتي، كنقول له كي جيت، واش مزيان، تيقول لي مزيان، يلا. ولكن واش ما كيبقاش فيك بحال صاحبي بحال صاحبي بحال عندنا بالعكس. لا، هادي. هادي شنو فيها؟ لا، ولكن من أنا صاحبي. لا لا، ولكن شوفي نقول لك انا واحد القضيه، انا بعض المرات كان ما كنساش la femme اللي وسط الراجل، ما كنساش مره. فين هي؟ مرة ما كيلقاهاش. مرة كتلقى لا، la بسم الله، مرة كنقول لها انت بحال الذهب وقد تغبري الا تمسحتي ذهب، بعض المرات بعد ما كنقول لها باش كتعومي، كنحاولوا فهمتي. ولكن هو ما كانش تيحملك في الاول، وانت كيفاش كانت رده الفعل؟ وهي كتموت عليا، كتقلب عليا، هي كتقلب عليا، هي كتقلب عليا كارها سولها. شفتو باش ندخل انا الفيلم خمسة د المرات في حياتي ما درتهاش، قلت خاصني Road to Kabul، وانا دخل نقول كابول. خاصني نخدم معاه، عرفتي les contacts، عرفتي كان فيلم انا وداتاس، هذا هو هربان مني وانا تنقلب عليه، ملي كنبغي نجيب شي حاجة كنجيبها. جابتني. جابتني. بلاتي يا استاذ، بلاتي. نعم استاذ. بلاتي، قالت لنا بانه الا ما خدمتش معاك تديرونجا، الا خدمت بوحدها. لا، هي شوف واحد القضيه، غير حنا عندنا واحد الكيمياء في le jeu، في الخدمة وعاد l'ambiance، وحنا l'ambiance، كنحتاجوا بلاطو. حنا كنحتاجوا بحكم ان دابا تنخدموا 18 17 ساعة في النهار، يعني راه ما يمكنش. لا لا، كاين هادشي. ما تزيدش فيه. لا، كاين 17. لا لا، انت غير تلفوا لك les séquences مع لا. الساعة. لا، كنخدم بعد 17. لا لا، واحد مرة واحدة لا. 20 ساعه. لا، كنخدم. شحال كنخدم هادي؟ هادي شي 10 سنين. بعض المرات كنخدم 17 ساعه، هنا جاي مع السبعة وخارج مع التسعود، شحال بساعة حس بها، donc انتبه. غادي ترجع لهذيك ديال براد بيت، شنو الفرق بينك وبين براد بيت؟ السوايع، هو كيخدم ساعتين، انا كنخدم 77 ساعه، هذا هو الديب والصعد، يعني كيمشي يدير مساج دوز. وجهو كيكحل. مريح فوق شي تروطواره. دابا المشكل اللي كاين، انت في خدمتك ضروري انك تلقى شوية l'ambiance، donc كتلقى شي حد اللي بحال كتعلق عليه، يعني عندك شي مشكل كتمشي ليها، عندك باغي تضحك كتمشي دابا شنو؟ ليها. بعض المرات ما تيقدرش يضرب شي حد، ما كيقدرش يمشي يضرب شي حد، كيجي يضرب فيا انا. فهمتيني؟ كتلقى شي حد، هذا وملي هو علاش. تنشعل انا كيسكت. كان ليك لا. عمل accident في الفيلم ديال عمر لطفي. عمل accident في الفيلم ديال عمر لطفي، هو عمر لطفي حكى لنا القصه. عمر لطفي، واش ما خفتيش عليك في العمل؟ انا نخاف على شكون كلهم قالها الممثلين. لك؟ زويونه هاد البنيت هادي، انت الا زويونه. وانت زوينه، كتعاودي لنا هادشي لك السيد. انت ماشي ديال لك السيد، انت دوي غير على الورد ومشيتي على ال festival. شو الدريه زوينة كتهضر عليك السيد زوينه. اللي مفروض تقول لك ال festival زوين شو ضاربتو تقاتلتو. Hello. Hello, hello. Ciao. خليك معنا. قول لي اش كنا كن ها؟ ما عرفاش، ما في خبارش، والله ما في خبار. لا لا. والله ما في خبار. أخبارك؟ لا، ما في أنك خبارش. دابا يلا يلا. والله ما في خبار، ما في خبارش. كتتقلب بينا هذا لا ممكن. انت فاش كانوا الضيافر؟ فاش كانوا الضيافر؟ اه لا، في اخباري. لا والو والو، كنا دايرين شي نمشي مع الآخرين. المشكل اللي كاين، كان غتقلب، كانت غادي تقلب، ماشي زعما كانت تقلب الطوموبيل. هذا هو المشكل، لان حنا تنديروا اغلاط. عطيو لواحد خدم معنا الممثل cascadeur، واخا نبغيو في cascadeur ما غتصدقش ليه. والله تخدم cascadeur بالله العظيم. والمصيبة الكحله، هذاك المشهد ما غيبانش لك في l'écran. انا ما تشد، الناس كلها تخلعات وحنا راكبين اللور، ما فهمنا والو. والمهم ستار الله سبحانه وتعالى، وماشي غير هذاك، كلت في راسها. السلام عليكم.